السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس جديد. درس اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا فيه على لو فيتور سامبل. لو فيتور سامبل يعني المستقبل البسيط. لو فيتور سامبل هو زمن من الأزمنة. كما رأينا في الحصص السابقة تكلمنا عن زمن الماضي المركب لو باسي كومبوزي، تكلمنا كذلك عن الحاضر لو بريزون. الآن غنتكلموا على يعني زمن المستقبل البسيط لو فيتور سامبل. كيف ما كتشوفوا معايا عندي جوج الحالات كنستعمل فيها لو فيتور سامبل. On utilise le futur simple pour يعني on utilise نستعمل le futur simple المستقبل البسيط pour لي نستعمل المستقبل البسيط لي. أول الحالة الأولى exprimer une action dans l'avenir، يعني exprimer يعني للتعبير une action يعني على واحد الحدث dans l'avenir يعني في المستقبل. l'avenir هو المستقبل. يعني الحالة الأولى كنستعملوا لو فيتور سامبل يعني باش كنهضروا على واحد الحدث اللي غادي يكون في المستقبل، ليس الآن وليس في الماضي، يعني غيكون في المستقبل في لو فيتور سامبل. الحالة الثانية exprimer un ordre atténué, un conseil ou un souhait، يعني كنعبروا به على واحد ان اوردر يعني امر، اتينيي يعني مخفف، يعني واحد الامر اللي هو مخفف، يعني ماشي امر يعني نيشان، يعني امر مخفف يعني بواحد اللطف، يعني فيه لطف. ان كونساي نصيحه، وان سوي هي يعني امنيه. اذا هادو هما الحالات اللي كنستعملوا فيها لو فيتور سامبل. غادي نشوفوا شي مثال. مثلا نشوفوا شي exemple. par exemple je finirai. هنا هذا لو فيرب فينير يعني كونجيغي في زمن المستقبل البسيط. je finirai يعني لو فيرب فينير au futur simple. je finirai يعني سأنهي. je finirai mon travail demain. الجملة الأولى je finirai mon travail demain. سأنهي mon travail عملي demain يعني غدا. سأنهي عملي غدا. إذا أنا عبرت على واحد الحدث اللي غادي يكون حتى غدا، ماشي الآن وليس في الماضي، سيكون غدا. إذا غادي نستعمل لو فيتور سامبل. je finirai mon travail demain. نشوفوا اكزامبل ثاني. مثلا l'exemple الثاني vous ferez les devoirs mardi، يعني ستقومون بالواجبات الثلاثاء. يعني غادي تقوموا بالواجبات، يعني الاستاذ كيقول للتلاميذ ديالو غادي نديروا الواجبات يعني اليوم الثلاثاء. vous ferez les devoirs mardi. هنايا vous ferez هنا لو فيرب faire قام، صرفناه هنايا درنا ليه لا كونجيغيزون في الفيتور سامبل. علاش هنايا درناه في الفيتور سامبل؟ يعني لكي يكون امر مخفف، يعني واحد الامر بلطف. يعني عوض انني نقول مثلا هنا في بلاصه فو فوري نقدر نقول فات، يعني لو فيرب يعني فير في الامبيراتيف. ان شاء الله هذا درس اخر ان شاء الله غادي نكون ان شاء الله غنهضروا عليه بالتفصيل يعني في حصه اخرى. هنايا عندي لامبيراتيف يعني الامر، يعني اذا كان امر غادي نقول هنا فات، ولكن ما درتش فات، درت فو فوري يعني لكي يكون الامر مخفف او فيه لطف.
اذا بغينا نقولوا شي امر او نهضروا مع يعني مع شي واحد يعني بامر انا نامروه يدير شي حاجه وبغينا داك الامر يكون فيه واحد اللطف او يعني فيه واحد التخفيف، غادي نستعمل لو فيتور سامبل، ما غنستعملش لامبيراتيف. ما غنقولش فيت لي دوفوار ماردي، غنقول فو فوري لي دوفوار ماردي. هادو عندنا مجموعه بالنسبه لنا مجموعه ديال الكلمات. يعني هاد الكلمات اذا كانت عندنا في جمل يعني اوبليجي اننا نستعملو يعني الفعل في المستقبل في زمن المستقبل البسيط. يعني هاد الكلمات كتحتم علينا الا كانت في الجمله، كنعرفوا بان الجمله يعني خاص ضروري يكون الفعل يعني دار الى كونجيغيزون ديالو في الجمله يعني او فيتور سامبل. بالنسبه للكلمه الاولى دومان هي غدا، ce soir هذا المساء، prochain كتعني القادم، à bientôt يعني قريبا أو عما قريب، prochainement يعني قريبا، dans une semaine خلال أسبوع، dans quelques jours يعني خلال بضعة أيام، plus tard يعني فيما بعد. يعني هادو كلمات كلهم يعني الا بغينا نستعملوهم ضروري خاص الفعل اللي غنستعملوه معهم في الجمله يكون يعني مصرف في الماضي في المستقبل عفوا في المستقبل البسيط يعني في الفيتور، كنستعملوه في الفيتور. يعني هادشي اللي كاين بالنسبه للو فيتور سامبل. الان غندوزو لا كونجيغيزون ديال لي فيرب كيفاش كيكون يعني كيفاش كنصرفوا لي فيرب دي بروميير جروب لي فيرب دي دوزيام جروب et les verbes de troisième groupe يعني كيفاش كيتصرفوا اولا نشوفوا لي تيرمينيزون ديالهم يعني ملي كنبغيو نديروا لهم لا كونجيغيزون او فيتور سامبل. نكملوا الدرس ديالنا. قلنا لو فيتور سامبل pour construire un verbe au futur simple يعني لإنشاء ان فيرب يعني واحد الفيرب او فيتور سامبل يعني باش نديروا واحد لو فيرب يعني في الفيتور سامبل في المستقبل البسيط. vous prenez يعني تأخذون، vous prenez l'infinitif هو الاصل ديال لو فيرب يعني لو فيرب قبل ما كنصرفوه يعني في الحاله الاصليه ديالو كناخذوه l'infinitif du verbe يعني الاصل ديال لو فيرب il vous ajoutez يعني وتضيفوا ليه لي تيرمينيزون اللي غنشوفوا الان وغنضيفوا ليه النهايات اللي غنشوف معكم الان. اذا pour construire un verbe au futur simple vous prenez l'infinitif du verbe et vous ajoutez les terminaisons. اذا باش نديروا واحد لو فيرب نديروا ليه لا كونجيغيزون ديالو au futur simple في المستقبل البسيط يعني سهل جدا اننا كناخذوا الفعل يعني في الاصل ديالو ما كنحيدوا ليه حتى شي حاجه وكنضيفوا ليه هاد لي تيرمينيزون اللي غنشوفوا معايا الان. اذا كان لو فيرب دو بروميير جروب يعني كان ينتمي ضمن المجموعه الاولى لي تيرمينيزون ديالو هما هادو. في جو نضيف اي، في tu نضيف اس، في il نضيف a، في nous نضيف ons، في vous نضيف oz، في elle يعني ديال البلوريال يعني الجمع كنضيفو ont. هادو هما لي تيرمينيزون ديال لو فيرب الا كان يعني كينتمي ضمن المجموعه الاولى. مع جو كنضيفو اي، tu كنضيفو اس، il كنضيفو a، nous كنضيفو ons لو فيرب، vous ez، il نضيف ont. الا كان لو فيرب دو دوزيام جروب الا كان كينتمي ضمن المجموعه الثانيه نفس لي تيرمينيزون ai، as في tu، a
في il, ONS في nous, EZ في vous, ONT في il. إذا إلا كان premier groupe أو deuxième groupe كياخد نفس يعني les terminaisons. إلا كان troisième groupe نفس les terminaisons غير كنديرو قبل منهم R. Rond, ré, هادو هما لي تيرمينيزون ديال لي فيرب ديال يعني المجموعات الثلاث. اذا الا كان troisième groupe غي غا غا غون غي غون، هادو هما لي تيرمينيزون. الان غادي نشوفوا يعني دي زيكزامبل، نشوفوا يعني شي فيرب من premier groupe, deuxième groupe et troisième groupe ونديروا ليه لا كونجيغيزون ديالو au futur simple. غادي نشوفوا واحد لو فيرب يعني دي بروميير جروب، مثلا لو فيرب regarder. لو فيرب regarder يعني شاهد. غادي نشوفوه او فيتور. شنو القاعده اللي غادي نطبقوا عليه؟ قلنا الا بغينا نصرفوا لو فيرب regarder نستعملوه يعني في المستقبل، يعني الا بغينا نستعملوه باش نعبروا على شي حاجه اللي غتكون مثلا غدا او مثلا مساء او صباحا، يعني في المستقبل. المهم ليس الان وليس في الماضي، في المستقبل. الا بغينا نستعملوه قلنا في الفيتور شنو كنديروا؟ كناخذوا لانفينيتيف دو فيرب، يعني كناخذوا الاصل ديال لو فيرب، يعني كنخلوه كيف ما هو. نكتب لي برونون tu, nous, vous. غنحط لو فيرب يعني في الانفينيتيف ديالو كيف ما هو. regarder, regarder, regarder. هذا هو الانفينيتيف ديال لو فيرب، يعني الاصل ديال لو فيرب. والان غادي نزيدو لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دي بروميير جروب. غنزيد اي اللي شفنا، اس، ان، او ان اس، او زد، او ان تي. هذا هو لا كونجيغيزون ديال لي فيرب دي بروميير جروب. جميع الافعال ديال المجموعه الاولى كنكتب لي برونون، كنكتب لانفينيتيف يعني دو فيرب، يعني الاصل ديال لو فيرب كيف ما هو كنحطو، وكنزيدو لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دي بروميير جروب. je regarderai, tu regarderas, il, elle regardera, nous regarderons, vous regarderez, ils, elles regarderont. الآن غادي نشوفوا يعني واحد شي فيرب يعني دي دوزيام جروب، يعني من أفعال المجموعة يعني الثانية. نشوفوا مثلا لو فيرب choisir. لو فيرب choisir اختار. إذا كان لو فيرب دو دوزيام جروب كناخدو عاوتاني لانفينيتيف دو فيرب، يعني الأصل ديالو يعني نحطو كيف ما هو. choisir, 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 choisir. هذا هو لو فيرب يعني لانفينيتيف ديالو. الان غادي نزيدو لي تيرمينيزون، يعني بحال بروميير جروب بحال دوزيام جروب، نفس لي تيرمينيزون. اي، اس، ان، ONS, EZ, ONT. Je choisirai, سأختار.
Je choisirai. Tu choisiras. Il, elle choisira. Nous choisirons. Vous choisirez. Il, elle choisiront. يعني جميع الافعال يعني ديال دوزيام جروب يعني كلها كتصرف بنفس الطريقه. ناخذ شي فيرب دو تروازيام جروب. Par exemple, le verbe partir. Le verbe partir, c'est un verbe du troisième groupe. نفس الطريقة كنكتب le verbe à l'infinitif. Partir, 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 partir. كيف ما كتشوفوا يعني لو فيرب à l'infinitif يعني في الاصل ديالو كنكتبو كيف ما هو. والان غادي نزيد لي تيرمينيزون دو troisième groupe. نضيفو الان لي تيرمينيزون ديال لو فيرب partir. AI, je partirai, tu partiras. AS, il, elle partira. A, nous partirons. ONS, vous partirez. EZ, il, elle partiront. OND. هذا هو le verbe partir au futur. بالنسبة le verbe partir يعني ذهب. Je partirai. غادي نمشي يعني سأذهب. Je partirai. Tu partiras. Il, elle partira. Nous partirons. Vous partirez. Il, elle partiront. Je partirai سأذهب في المستقبل وليس الآن. Tu partiras ستذهب. Il partira سيذهب. Nous partirons يعني سنذهب نحن يعني وليس الآن يعني في المستقبل. Vous partirez ستذهبون. Il, elle partiront سيذهبون. كيف ما كتشوفوا معايا هنا لو فيرب بارتير تقريبا لي تيرمينيزون ديالو واخا هو يعني دو تروازيام جروب خدا لي تيرمينيزون ديال بروميي جروب و دوزيام جروب. كنعرفوا كيف ما يعني شفنا في الحصص السابقه يعني في زمن الماضي المركب لو باسي كومبوزي اي لو بريزون يعني الحاضر دائما لي فيرب دي بروميي جروب اي دي دوزيام جروب كياخذوا نفس القاعده يعني في تصريف الافعال. ما عدا الافعال المجموعه الثالثه كل فيرب كيتسموا يعني دي فيرب ايريغوليي يعني كل فيرب كيفاش كيتصرف يعني ما كتطبقش عليهم نفس القاعده. لهذا ان شاء الله في الحصص القادمه غادي نشوفوا ان شاء الله يعني جميع الافعال المجموعه الثالثه يعني كيفاش كتتصرف يعني او فيتور سامبل. لان كاين دي فيرب اللي كيتبدلوا كومبليتمون بحال مثلا لو فيرب aller. Le verbe aller بغينا نصرفوه au futur كنقولوا j'irai. Le verbe venir كنقول viendrai. Vouloir كنقول vaudrait. ان شاء الله هادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله في الحصص الجايه ان شاء الله غادي نشوفو افعال المجموعه الثالثه يعني كيف تصرف في الفيتور سامبل. كنتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الدرس. الا استفدتوا بارطاجيو الدرس يعني لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم وما تبخلوش عليا يعني بالاشتراكات ديالكم بالضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو صابوني او اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد نزلته في القناه. وما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم بالضغط على الزر لايك. وان شاء الله حتى الدرس الجاي. السلام عليكم.